السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا بخير بجميع الأحوال. اليوم غنقدم لكم طلبية فيها 14 بلاطو كيف كتشوفوا في الفيديو. هو البلاطوات مستفين قدامكم. عندي فيها 5 تشكيلات تاع صابلي، وعندي الفقاس والغريبة، وعندي الكعبة. بالنسبة لهذا الفيديو هذا فيه غير صابلي بوحدو، والفقاس راه ديجا لايحه في القناه هو وغريبه. غتبقى غير البهله، غتبقى عفوا غير الكعبه حتى نديرها حتى هي في فيديو. على بركه الله نمشيو للطريقه. اول حاجه غنبداو بها هي الصابلي غنخدموه. بالنسبه للصابلي انا عندي هنا 5 العجنات، كل عجنه غنكها غندير لها نكهه. اول حاجه كناخذوا الزبده والسنيده كنخدموهم مزيان. عندي هنا ربع تاع الزبده، درت ليها 2 كيسان تاع السنيده، كاس تاع الزيت، غنخدمهم مزيان وكنمعك بالكف ديالي كيف كتشوفوا في الفيديو. من بعد ما كنخدمهم مزيان كنضيف فاني، كنخلطو مع الخليط حتى كترجع ليا الزبده على شكل بوماد. من بعد كنضيف البيض، 3 البيضات، وكنضربهم بصباعي بحال كنضربهم بالفوي، كنضربهم صباعي حتى ينسجموا مع بعضهم. كنبقى نخلط مزيان في الزبده ديالي. من بعد كنضيف معلقه تاع النيدو، معلقه ديال كريم باتيسير كيعطيها لا نيدو ولا الكريم باتيسير، تيعطيها نكهه زوينه في صابلي ديالنا. كنضيفوا لاغوم ديال فاني، كنخلطوه كيف قلت لكم. عندي 5 العجنات، كل عجنه غنكهها بنكهه. غنضيف الدقيق تدريجيا بشويه بشويه، وانا كنجمع غير صباعي. كتعرفوا صابلي بانه ما كيتعجنش، كنخدمو كنجمعوه غير بشويه بشويه، وانا كنضيف الدقيق حتى كيتجمع لي الصابلي ديالي. راه الفيديو واضح، راه شارح نفسه. غنضيف الدقيق الا خاصني، وانا كنجمع في العجينه ديالي. كتعطيني بالنسبه للعجين خصها تكون فتيه، ما تجيناش قاصحه. كيف قلت لكم عندي هنا 5 النكهات وعندي 5 العجنات، حيت كل عجنه خصني ندير فيها 150 حبه، انا محتاجه 140، وخسره لو 10 الا كان ندير التكسرات ولا تحرقات لي شي حبه. الشكل الاول غنخدمو دائري يكون صغير، حيت غندير فيه النوغا. غنحسب 150 وغندير في اللاطه. الشكل الثاني بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا حتى هو غنخدمو بالنوغا. غندخل الصابلي ديالي، راه الطريقه ديال الطهير ديجا قايلها لكم في الفيديو. كندير الصابلي على عافيه مهيله، كنشعل عليه من الفوق حتى كيتحمر ليا، وكنطيبو من التحت، ما كيعواج ما كيديفورما ما حتى شي حاجه، وكيطيب ليا في لون موحد. غنضيفو الشكل الثالث هذا. بالنسبه لهذا الشكل هذا غندير فيه ليمونتيف ديال الشوكولا، درتو شكل يكون كبير. غنطبع حتى هو فيه 150 حبه وغنديرها في اللاطه. غنستمر بحال هكا حتى نكمل العجين كاع اللي عندي. هاد الشكل الاخير غندير فوق، ما غندير فيه لا شوكولا لا حتى شي حاجه، غندير حبه فوق وسط حبه وغندير لها التعليكه. كنطبع وكنحسب العدد اللي عندي حتى كنكمل الصابلي كامل. هانتوما كيف كتشوفوا الصابلي ديالي من بعد ما طاب كتبان لكم كل حاجه واللون ديالها على اختلاف النكهات، حيت عندي نكهه ديال الكابوتشينو ديال النوغا كيكونوا مغلوقين. غنبدا بالشكل الاول، غندير فيه التعليكه اللي درت فيها الجليكوز والناباج. الجليكوز غلبته على الناباج ودرت فيه الناغوم تاع الليمون، وغنبدا نحط الشوكولا. انا رصيت الصابلي ديالي كله في اللاطه، الناباج والجليكوز التعليكه اللي وجدت، وكنبدا نحط في الليمونتيف ديالي. غندوزو للشكل الثاني ديال النوغا، خدمته درت ليه التعليكه ديال الكابوتشينو ولصقت على بعضه. كيف كتشوفوا راه ساهل، راه نفس الطريقه اللي درت في المونتيف ديال الشوكولا درتها في النوغا، ورشيت عليه شويه العقيق من الفوق. غندوزو للشكل الثالث حتى هو درتو بالمونتيف ديال الشوكولا، درتو على شكل الطوسه، ودرت ليه ساتيون في الذهبي من الفوق حتى لصقته حتى هويا. وكل عجينه درت لها التعليكه ديالها نفس النكهه اللي عجنت بها، نفس النكهه خدمت بها التعليكه حتى هي. يعني نتوما كيف كتشوفوا درت ليه الساتيون من الفوق. هذه النوغا ديالي. بالنسبه للنوغا راه حتى هي لايحاها في القناه. غندوزو نخدموا النوغا دايره. غنستف الصابلي ديالي كله في اللاطه، وغندير ليه التعليكه من الفوق حتى نكمل الصابلي كله العدد اللي عندي بهذه الطريقه هذه. هاد التعليكه هذه كتجي بنينه بزاف وكتلصق لينا دغيا. هانتوما كيف كتشوفوا رانا كملت النوغا كامله حطيتها فوق الصابلي بهذه الطريقه هذه. وانا كنحط في الحبات ديالي كاملين، كل وحده كنحطها على وحده.
ها هو كملته المونتيف ديال الطوسه. ها هوايا كملته. هذا ما درتش ليه ساتيون، غندير ليه غير العقيق من الفوق. ما درتش واحد نص درت فيه ساتيون، نص لا. غندوزو للشكل الاخير ديال لي صابلي اللي قلت لكم غنحط وحده على وحده. درت ليه التعليكه ديال الفريز، نكهتها بالفريز باش كيعطيني، حيت هاد العجنه هادي خليتها عادي، ما نكهتها حتى شي حاجه، خليتها عادي وغندير لها النكهه ديال الفريز. خديت الكليكوزون ناباز وجدت عليهم النكهه ديال الفريز باش يعطيني هذاك اللون في الغوز. وكنحط الصابلي ديالي وكنحط فيه شويه غير من الفوق بمعلقه حتى كنكمل العدد كله اللي عندي، وغنبدا نحط الصابلي من الفوق. اول حاجه درت تعليكه، وثاني حاجه غندير صابلي من الفوق بهذه الطريقه هذه. كتجيني بالنسبه للصابلي ملي كنستفو في اللاطه كيجيني ساهل، وكتجيني الخدمه مزروبه. راه 150 حبه ولا 140 حبه راه بزاف باش تبقاي بشويه بشويه. خصك تستفي الصابلي كله تتخدمي خدمه واحده شكل بشكل باش ما تروني ما حتى شي حاجه. كتجيك الخدمه ساهله ودغيا في ظرف وجيز انك تكمليه. هو كنحط الصابلي اللي حطيت عليه اللي درت فيه تعليكه، ونحط فوق منه صابلي من الفوق اللي متقوب من الوسط بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للصابلي انا راه عجنته بحال غنخدمو الغد ليه، عجنته بالليل وخليته بات باش تجيني الخدمه ساهله ما صعبش عليا. ناخذ الصابلي وغندير ليه بالتعليكه من الفوق خط بالتعليكه، وغندير فيه العقيق بهذه الطريقه هذه حتى غنكملو كامل. نكمل صابلي كامل. راه الفيديو واضح بهذه الطريقه هذه. بالنسبه لهاد الصابلي هذا حسبته ب60 درهم، حيت ساهل وما هاش بزاف. عندي فيه 140 حبه، كنحسب شحال خرجت ليا كل صابلي بشحال كنحسبه. في الاخر كنجمع الطوطال باش كنشوف البلاطو بشحال غنحسبو للناس. كنشوف صابلي حسبته ب60، كنشوف شحال من كيلو كندير الطوطال ديال النوغا، حيت غير بالكاوكاو والجلجلان حسبتها ب70، كنحسب حتى هو شحال من كيلو خرج ليا. وفي الاخير كنجمع الطوطال كنشوف صابلي كنشوف وكنشوف بلاطو شحال غيخرج ليا. دابا غندوزو نبداو نستفو البلاطوات ديالنا. اول حاجه غنبدا بها هي الكعبه كيف قلت لكم غنلوح عليكم فيديو بوحدها. غنضيف قبل ما كنبدا نستف البلاطوات كنكون ديجا واحد البلاطو اخر، واحد هو الاول خدمته حتى اقتنعت بانني عجبني البلاطو في التشكيله ديالها، باش كنخدم عليه البلاطوات كاملين. كنستف وكنهز، انا راه هازه الحلوه في يديا وكندير ماشي كنبقى نجيب وحده بوحده، كنبدا نحط في البلاطو باش تجيني الخدمه سهله. كندير درت الكعبه ضفت حداها صابلي، درت غريبه ضفت حداها صابلي. غندير من بعد ما درت ليمونتيف ديال الشوكولا صابلي ديال الشوكولا غنضيف حداه تاع النوغا، وغنستمر هكا غنضيف حداه صابلي اللي عادي اللي ما فيه لا شوكولا ليمونتيف لا حتى شي حاجه، فيه غير العقيق بهذه الطريقه هذه كيف كتشوفوا. هالبلاطوات كاملين ملي ستفتهم كيجيو بحال هكا. هما كيف قلت لكم هنا راه عندي 14 بلاطو كملتهم، درت لهم البابي فيلم وشكرا.